أن أشكر الصديق الزميل الأستاذ محمد سبيلة على إتاحته هذه الفرصة في إطار المركز العلمي العربي للأبحاث والدراسات الإنسانية لتبادل وجهات النظر حول ظاهرة سياسية سوسيو-سياسية من أهم الظواهر التي تعرفها المنطقة العربية والمجال الإقليمي في بداية هذا القرن 21. وقد عنونت هذه المداخلة المتواضعة التي أخضعها لتقديركم وتأملكم بعنوان الحراك العربي سراب الثورة وواقع اللا ثورة، وهي إشكالية تستحق التحليل كما تستحق التأمل والاستنتاج. وسوف أتناول في مداخلتي لمقاربة هذه الإشكالية 4 محاور. المحور الأول عبارة عن ملاحظات منهجية فيما بات يطلق عليه اسم الربيع العربي أو الحراك العربي. المحور الثاني ويتعلق بتحليل للملابسات الداخلية والخارجية التي أثرت هذه الظاهرة، ظاهرة الربيع العربي. المحور الثالث وسوف يتمحور حول الدلالات السياسية والسوسيولوجية التي يمكن استنتاجها من هذا الواقع العربي. والمحور الأخير ويتعلق بأهم المخاطر التي تحيق بظاهرة الحراك الشعبي العربي، وكذلك الرهانات التي تسائل هذا الرهان. هذه هي المحاور التي تهيكل هذه المداخلة. وأبدأ بالمحور الأول. المحور الأول أولاً يجب أن نتفق على مدلول دقيق لما يسمى بالربيع العربي. وكما تعلمون فإن مصطلح الربيع العربي هو مصطلح إعلامي بالأساس من أجل التقريب والتبسيط للظاهرة العربية، وليس مفهوما استدلاليا يروم الفهم ويروم الاستبطان لما ينطوي عليه الربيع العربي. ولذلك اختلفت التمثلات انطلاقا مما سمي بالربيع العربي. وعلى سبيل المثال لا على سبيل الحصر أذكر بعض العناوين والدراسات التي اهتمت بالموضوع حتى نفهم الاختلاف والتباين الحاصل في الأذهان في مقاربة هذه الظاهرة. مثلا نقرأ عنوان ثورات وخيبات. ثورات وخيبات. هذا كتاب للأستاذ عبد الإله بن قسيس وهو أحد المختصين في الشأن العربي. عنوان آخر الوجه المخفي لثورات عربية. الوجه المخفي لثورات عربية. عنوان ثالث ثورات مقلقة. عنوان رابع ثورات ملغومة. عنوان خامس المطامح والمطامع وغيرها. يمكن أن أسرد عشرات العناوين والمؤلفات لأبين مدى التباين الحاصل في فهم ومقاربة الظاهرة. الملاحظة الثانية، الملاحظة المنهجية الثالثة، وتتعلق بمدى ملائمة مصطلح الربيع العربي الحراك العربي
لحقيقة وواقع الظاهرة. وكما تعلمون فإن مرجعيات ما يسمى بالربيع العربي هي مرجعية ليست عربية، هي مرجعية تحيل إلى حدثين هامين: حدث ربيع براغ في 68 حينما انتفضت شرائح من الطلاب ومن الحزب الشيوعي التشيكي بقيادة السيد دوبشيك الأمين العام آنئذ، وقطاعات عمالية واسعة ضد الهيمنة السوفيتية على تشيكوسلوفاكيا. وقد عاشرنا وعاينا في ذلك الوقت من منطلق مقر الاتحاد العالمي للطلاب الذي هو موجود في براغ هذه المظاهرات في الشوارع وفي الميدان. ويحيل إلى مرجعية ثانية وهي مرجعية ربيع أوروبا الشرقية بعد سقوط جدار برلين وانتهاض شعوب دول أوروبا الشرقية للانسلاخ عن المنظومة السوفيتية. فنحن إذن أمام مرجعية يرتبط فيها الربيع العربي بعوامل خارجية بالإضافة إلى العوامل الداخلية، ولذلك يجب أن نتقيد بتقدير حذر حينما نطلق مصطلحا على ظاهرة يبدو أنهما غير متطابقتين. في إطار هذه الملاحظة نحن لا نستطيع أن نصدر حكما نهائيا على ما يسمى بالربيع العربي، لأن جزء كبير من هذا الحراك الشعبي ما يزال مشروعا قيد التشكل لم ينتهي بعد، ولذلك يجب أن لا نستبق الأحداث ونصدر حكما نهائيا. لكن الأمر هو أنه ولو في إطار هذه المرحلة التشكلية لظاهرة اجتماعية وسياسية هي ظاهرة الربيع العربي، الأمر المؤكد أن هناك دينامية تغييرية قد أطلقت في العالم العربي محمولة بوعي سياسي جديد وبإرادة شعبية عارمة، وتوجه هذه الدينامية التغييرية الجديدة حقيقة صفعة قوية لأساطير وادعاءات المحافظين الجدد بالولايات المتحدة ودعاتهم على شاكلة السيد برنار لويس المروجين لفكرة الركود العربي أو الركود في العالم العربي وارتباط التغيير في العالم العربي بحكام خارج الإطار العربي، حكام غربيين. هذا ما يحدث في العالم العربي هو إسقاط لهذه المقولة الاستعمارية الجديدة فيما يتعلق بواقع العالم العربي. الملاحظة الرابعة والأخيرة في الإطار المنهجي، وهي يجب أن نميز بين الأقطار الواقعة في مركز الهزات السياسية التي حدثت في سياق الربيع العربي من جهة، وبين الأقطار الواقعة في خط ارتدادات هذه الهزات. فليس هناك تماثلا متطابقا بين ما جرى مثلا في تونس ومصر وليبيا وما جرى مثلا في الأردن وفي المغرب. فالأقطار الواقعة في مركز الهزات القوية وهي تونس ومصر وليبيا واليمن والبحرين وسوريا، في حين فإن الأقطار الواقعة في خط الارتدادات في سياق المضاعفات والتأثرات هي عمان بالخليج العربي والأردن والجزائر والمغرب. حينما أذكر المغرب أشير إلى حركات 20 فبراير،
ويعكس هذا التفاوت القائم بين دول مختلفة. هناك دول فاشلة كما كان في مصر وفي تونس وفي ليبيا في ظل الحكم الاستبدادي الذي كان سائدا فيها، وهناك دول ناهضة كالمغرب التي استبقت انفجار الربيع العربي بسلسلة من الإصلاحات المؤسساتية والديمقراطية والحقوقية، ومهدت الطريق نحو تجاوز محدداته ومسبباته. وهناك دول صامدة بالرغم من الرجات العنيفة التي واجهتها، وهي سوريا. هذه هي الملاحظات المنهجية الأولى التي يجب أن نستحضرها لكي نفهم ما حصل وما يحصل في العالم العربي. ما حصل وما يحصل في العالم العربي هو نتيجة لجدلية داخلية وخارجية، هو محصلة لملابسات داخلية وخارجية. وأنا أتوقف كثيرا في إطار هذا المحور لأننا نعلم جميعا ما هي الملابسات الداخلية والخارجية التي كانت تحيط بأقطار مثل تونس ومثل مصر ومثل ليبيا وغيرها، والتي أدت إلى ما أدت إليه من مضاعفات. ولكن يمكن أن نجد لها توصيفا شاملا إجماليا، وليس شاملا إجماليا، وهو مأزومية الأنظمة السياسية في هذه البلدان. مأزومية الأنظمة السياسية الحاكمة التي كانت حاكمة في هذه البلدان للأسباب التي نعرفها جميعا، وقد تحدث عنها الإعلام والدراسات، ولا سبيل إلى تفصيلها في إطار هذه الندوة. ولكن المشكل ليس فقط مأزومية الأنظمة السياسية، بل كذلك مأزومية المعارضات السياسية التقليدية التي في لحظة من اللحظات ولأسباب متعددة لا سبيل إلى تحليلها اليوم لم تعد تملك نظرية تجديدية وأفقا تطوريا لمعالجة الأوضاع. وهذه أزمة المعارضات السياسية في مصر وفي تونس في ظل الأنظمة الاستبدادية التي كانت قائمة. وحصل تزامن الأزمات بين بنية الأنظمة السياسية وتوجهاتها وبين واقع الأحزاب المعارضة أو المعارضة السياسية بمختلف شرائحها. والربيع العربي من مسبباته وملابساته هو نتاج لملابسات معقدة يتقاطع فيها البعد الداخلي بمستويه، ولكن كذلك بعد خارجي. والبعد الخارجي وأعني به البعد الإقليمي والدولي يتمثل أولا في حصول خط قطيعة مجتمعية، قطيعة في صميم النسيج المجتمعي العربي في سياق بروز وتطور ما بات يطلق عليه بالإسلام السياسي بين مزدوجتين، وذلك منذ نهاية السبعينيات في أعقاب الثورة الإسلامية بإيران عام 1979. واستقرت حالة من التنازع والتصارع الإيديولوجي، لكن بخلفية سياسية، بخلفية جيوسياسية، بين محورين بات يطلق عليه محور سني ومحورين بات يطلق عليه محور شيعي اخترق الإقليم العربي في مجمله قبل أن تتفاقم حالات الانقسام السياسي الإيديولوجي في حظيرة الصف السني نفسه في أعقاب أزمة أفغانستان، وبصفة خاصة في سياق ما حصل في عام 2001 أحداث 11 سبتمبر 2001
وما نتج عنها من استراتيجية دولية بقيادة الولايات المتحدة تحت عنوان محاربة الإرهاب. وبطبيعة الحال هذه التطورات أدت بالقوة الكبرى إلى محاولة تغيير وتحيين وتكييف استراتيجيتها في المنطقة لسبب بسيط، وهو أن منطقة الشرق الأوسط ومنطقة العالم العربي من المحيط الأطلسي إلى الخليج هي منطقة تحتل موقعا استراتيجيا هاما في سياق وفي نسق المصالح الاستراتيجية الكبرى. ونحن نعلم منذ 60 سنة، منذ عام 1945، منذ الاتفاق الشهير بين روزفلت والمرحوم الملك عبد العزيز، والذي فتح الباب لاهتمام أمريكي بالمنطقة، أصبحت ركائز الاستراتيجية الأمريكية في المنطقة تقوم على ركائز 3: حماية تدفق النفط والغاز، حماية وجود إسرائيل، ومنع، والركيزة الثالثة هي منع قيام زعامات محلية قد تؤثر أو تهدد هذه المصالح، كما حصل مع الزعامة الناصرية في الخمسينات والستينات، ومع الزعامة العراقية في السبعينات والثمانينات والتسعينات. وفي سياق التحيين لهذه الاستراتيجية العالمية الأمريكية بصفة خاصة اعتمدت آليات جديدة لم تكن معروفة أو لم تكن مطبقة في السابق، ويمكن حصر هذه الآليات الجديدة التي بواسطتها تم تكييف استراتيجية الهيمنة على مصالح المنطقة في بعض العناصر. منها أولا دعوة حلفاء المنطقة الذين لهم توافقات وتفاهمات مع المصالح الاستراتيجية في المنطقة إلى سبيل الحكم الديمقراطي. وهذا عنصر جديد لم يكن قبل بداية القرن 21. الركيزة الثانية هي تطوير دور الإعلام ليتحول إلى أداة للقوة الناعمة. وأنتم تعلمون عنوان هذه الاستراتيجية التكييفية الجديدة هو اعتماد ما سمي في الولايات المتحدة في المراكز صنع القرار الاستراتيجي بالقوة الناعمة soft power، والتي تقول بأنه آن الأوان لكي تغير السياسة الأمريكية وجهها الخشن هارد بوير الذي خلق مشاكل لكي تتكيف مع الوضع الجديد. ثم جاءت إدارة أوباما التي عملت توليفة جديدة ما بين القوة الناعمة والقوة الخشنة إلى قوة سمتها مراكز صنع القرار بالقوة الذكية سمارت بوير، وهي تعتمد على خطاب ديمقراطي حقوقي، على تفعيل الإعلام واستعمال واستغلال التطورات التكنولوجية الإعلامية من انترنت ومواقع التواصل الاجتماعي وغيرها في إشاعة هذه الدعوة. ثم وهذا أيضا عنصر جديد مد قنوات التواصل مع المجتمعات العربية وليس فقط مع الأنظمة الحاكمة، مع التركيز على إعداد وتكوين مجموعات من الأطر والقيادات الشبابية العربية على التقنيات اللاعنفية في قيادة التغييرات السياسية.
هذا هو المرتكز الأول لهذه الاستراتيجية التكييفية في المنطقة. المرتكز الثاني الموازي والغير المعلن، والذي أسميه بالبحث المكتوم. البحث المكتوم عن صياغة جديدة لجغرافية الشرق الأوسط وشمال إفريقيا. علاش؟ للتمكن من تصحيح التقسيمات الجغرافية التي أفرزتها التسوية البريطانية الفرنسية في بداية القرن العشرين في إطار ما سمي باتفاقية سايكس-بيكو، والتي أطرت وكيفت وجه المنطقة في جناحها الشرقي. ثم هذا البحث المكتوم عن صياغة جديدة لجغرافية الشرق الأوسط استمد كذلك حيويته من البحث عن سبل لاستيعاب ديناميات الاستقطاب الطائفي والإثني والمذهبي الذي أصبح ظاهرة متصاعدة في المنطقة العربية في ظل ما أسميته سابقا بحصول قطيعة مجتمعية داخل الوطن العربي. وغاية هذه التكييفات الاستراتيجية للسياسة الغربية داخل المنطقة هو بطبيعة الحال تحصين المصالح الاستراتيجية داخل المنطقة العربية نظرا لضخامة هذه المصالح، لا من الناحية الاقتصادية أو من الناحية الجيوسياسية. وهنا يجب أن نذكر بمخطط أو بمشروع مخطط برنارد لويس التقسيمي الذي قدم في سنة 1983 وناقشه مجلس الشيوخ الأمريكي في جلسات سرية، ونشرت مؤخرا صحيفة نيويورك تايمز في سبتمبر 2013 خريطة أو مشروع خريطة مستصدرة من المخطط التقسيمي لعام 1983 وقد شمل 5 دول منهم مصر واليمن وغيرها. إذن هذه الملابسات المجتمعة المتداخلة بمستواها الداخلي ومستواها الخارجي الإقليمي أثرت بنسب متباينة مختلفة في تأطير وتطوير ما سمي بالربيع العربي. وهنا أصل إلى المحور الثالث: ما هي الدلالات إذن التي يمكن استخلاصها من هذا التطور؟ أولا، هذه الانتفاضات الشعبية العربية في ظل هذه الشبكة المعقدة من العوامل الداخلية والخارجية الإقليمية والدولية باتت تفرض صياغة إطار نظري كفيل باستكناه مدلولاتها الحقيقية الاجتماعية والسياسية، وكذلك لاستشراف مساراتها في المستقبل. وفي هذا المضمار تطرح أسئلة مشروعة حول ما جرى ويجري في العالم العربي من ديناميات وتحولات، ونقترح مقاربة الإشكالية النظرية للظاهرة الربيعية في العالم العربي عبر تساؤل دقيق ربما جريء ربما محرج ولكنه ضروري: ما هي الدلالات السوسيو-سياسية التي يمكن استنباطها من دينامية الربيع العربي؟ هل العالم العربي بصدد الانخراط في عملية ثورية ناجزة أو في طريق الإنجاز ذات مرجعية معيارية ثورية؟
أم أننا أمام عملية تغيير سياسي غير مكتملة قد تفضي إلى ما دون الأهداف المعبر عنها؟ هل العالم العربي بات منغمسا في غمرة حالة ثورية بالمفهوم التاريخي السوسيوسياسي الذي كرسته الثورات الإنسانية الكبرى الفرنسية، الثورة الأمريكية، والثورة الروسية، والثورة الصينية، والثورة الإيرانية؟ أم أن الأمر يتعلق بحالات بين مزدوجتين، تمرد وأوضاع عصيان بين مزدوجتين لا ترقى إلى مستوى الوضع الثوري الموصوف؟ إذا كان من سابق لأوانه، لأننا قلنا بأن ما يجري في العالم العربي مشروع قيد التشكل في طريق التشكل، إذا كان من سابق لأوانه صياغة أجوبة قاطعة حاسمة على هذه التساؤلات المشروعة، فإن رصد ومقارنة ما يجري من أحداث في أكثر من سياق عربي من جانب، والاستئناس بالدراسات الجادة حول توصيف الثورات الكبرى عبر محدداتها ومجرياتها ونتائجها من جانب آخر، إنما يؤشر بالجملة إلى الطابع غير المكتمل لوضع ثوري معياري في حالات الربيع العربي بمجملها. ذلك أن مصطلح الثورة حسب المرجعيات الدراسية للثورات الكبرى، مصطلح الثورة مفهوم يشار به إلى نظام اجتماعي سياسي ثقافي جديد يولد من رحم التغيير الثوري الذي تتقاطع في مسلسل أحداثه حركة اجتماعية في العمق وريادة سياسية في الطليعة في سياق تفاعل جدلي بينهما، تتولد عنه روح ثورية تفضي إلى تغيير جذري يقود بدوره إلى قيام نظام سياسي جديد ديدنه الحرية ووجهته تدبير آليات ممارستها على صعيد الدولة والمجتمع. وهكذا فإن التغيير السياسي الذي لا يقود إلى تغيير في بنية النظام الاجتماعي والاقتصادي لا يكون دوليا، كما أن السلطة الجديدة الناجمة عنه ليست بالضرورة سلطة دولية. وعلى ضوء هذه العناصر المرجعية فإن ما يطلق عليه الربيع العربي يعبر تحديدا عن حركة مطلبية اجتماعية سياسية عبرت عنها انتفاضات شعبية سلمية تلقائية حول شعارات سياسية واجتماعية راديكالية، لكن في غياب قيادات فكرية ريادية ومشاريع مجتمعية ثورية ناضجة ورؤية مستقبلية واضحة ومؤثرة. هذا فيما يتعلق بالدلالات، وسوف أختصر هذا المحور ونعود إليه في المناقشة، وأمر إلى المحور الرابع والأخير، وهو المحور الذي يتناول التحديات المحدقة بهذا المشروع الثوري بين قوسين الذي هو قيد التشكل والرهانات الواعدة. إنما يتبع هذه المرحلة الحرجة في سياق الانتقالات الجارية في العالم العربي هو تلاطم أمواج زخم سوسيولوجي في المنطقة العربية يتجلى في حدة التوترات السياسية والتجاذبات المذهبية والانقسامات المجتمعية والانزلاقات العنفية وأحيانا الإرهابية، مما بات يهدد الصيرورة الثورية والتغييرية لنضال شعوب الربيع العربي. وتنطوي هذه الوضعية
التي طال أمدها على مخاطر حقيقية محدقة بمآل الربيع العربي. أول هذه المخاطر الماثلة هو خطر الاسترداد، لا ريستوراسيون، التي عرفتها تجارب دولية سابقة. خطر الاسترداد الذي بدأت تلوح بعض إرهاصاته هنا وهناك في العالم العربي في غمرة الصعوبات والتعثرات التي تنتاب مسار الانتقال السياسي في هذا العالم. الخطر الثاني هو خطر الاستتباع الناجم والمرتبط بخطر الاسترداد. الاستتباع بمعنى إعادة أقطار، بمعنى إعادة أقطار الربيع العربي إلى الدوران في فلك التبعية لمراكز النفوذ والثروة والاستقواء الخارجي. ففي ظل الاحتداد المتصاعد بين مشاريع جيوسياسية إقليمية لاصقة بمجرى التحولات العميقة التي تخشى موازين القوى الدولية وانعكاساتها على المنطقة، أصبح هذا الخطر، خطر الاستتباع، حقيقيا ماثلا. الخطر الثالث هو خطر التشرذم، أي التشرذم الجغرافي الترابي والوطني في ظل الهشاشة التي تتبع كيانات الدولة الوطنية في العديد من أقطار العالم. وقد تحدثنا عن كون هذه الأرضية التقسيمية التشرذمية هي موجودة في مراكز البحث ومراكز التوجيه السياسي، وما يجري اليوم مثلا في العراق، وما هو يتهدد سوريا، وما هو يتهدد عددا آخر من اليمن، هو مؤشر عملي ملموس على هذا الخطر. الشق الثاني في هذا المحور هو الرهانات. كيف تواجه هذه المخاطر في لجة الربيع العربي؟ وسوف أختصر هذا الجزء. أول شيء يتعين على الوعي العربي أن يستحضره هو مسألة إعادة وتعزيز الارتباط بتطلعات ومصالح شعوب الربيع العربي، وهي أولوية الأولويات في وعي وفعل مختلف القوى السياسية والاجتماعية المنخرطة في زخم الثورات العربية. وتنبني هذه الأولوية على 3 توجهات. التوجه الأول إعادة الاعتبار لقيمة الحوار والتوافق. تفعيل قيم الحوار والتوافق هو السبيل الأنجع لاحتواء دينامية التنازع والتصارع القائمة حاليا وما يتولد عنها من عنف مادي وإخلال بالاستقرار الأهلي، كما هو واقع الحال اليوم في ليبيا ومصر والبحرين وبشكل أكثر ضراوة في سوريا. التوجه الثاني الذي يحمل هذه الأولوية وينصب على خيار الأخذ بنظرية الديمقراطية التشاركية التي تنطوي على إمكانية قيام نظم ديمقراطية مستقرة في المجتمعات التي فيها بذور الانقسام والتمزق، سواء كان سياسيا أو عرقيا أو مذهبيا أو طائفيا. ومن مزايا الديمقراطية التشاركية في هذه المراحل الحرجة من تطور الربيع العربي أنها تحيد عبر التوافق والحوار المتغير الديني في مجال الصراع السياسي، طالما
أن الإسلام شكل ويشكل على الدوام الأساس العقدي والإطار الحضاري والمرتكز الثقافي الجامع لأفراد المجتمع. التوجه الثالث والأخير ينصب على أولوية احتواء السياقات الاجتماعية والاقتصادية والثقافية المتدهورة التي تغذي الاحتقان السياسي المحتدم، مواجهة الأزمات الاقتصادية والمالية العميقة في بلدان الربيع العربي، بلورة برامج إنعاشية اجتماعية واقتصادية ذات مفعول عاجل لمواجهة حالات التدهور التي تعرفها الأوضاع الاجتماعية في مختلف دول الربيع العربي. والأولوية الثالثة، بالإضافة إلى أولوية الحوار والتوافق وأولوية الديمقراطية التشاركية ومقتضياتها الاجتماعية والاقتصادية والتنموية المختلفة، هناك كذلك الأولوية الثالثة وهي الانخراط في خطة جماعية إقليمية ومندمجة لمواجهة الإرهاب، لأن الإرهاب هو الأرضية والبيئة المؤطرة والمحفزة على تصاعد المخاطر التي تحدث عنها سابقا، وتشكل اليوم الظاهرة الإرهابية في اتساع دائرة تمددها أخطر ما يتهدد الربيع العربي من انكسار وإحباط، لما تمارسه هذه الظاهرة من نسف لعملية الانتقال السياسي. لذا فإن مواجهتها واجتثاث جذورها يقتضيان تعبئة فكرية وسياسية ومجتمعية شاملة، بل يقتضي خطة إقليمية مندمجة بأبعاد أمنية وسياسية وبيداغوجية متضافرة، انطلاقا من قناعة راسخة قوامها أن الإرهاب فكرا وثقافة وممارسة لا تحكمه عقيدة ولا تزعه رسالة، أي رسالة سماوية، ولا يحتويه منطق ولا تؤطره إنسانية، فهو يتهدد الجميع. وندعو بهذه المناسبة وفي إطار هذا التوجه إلى ضرورة أخذ مبادرة إقليمية لعقد مؤتمر إقليمي حول الإرهاب الذي يتهدد أمن واستقرار ومستقبل الوطن العربي من المحيط الأطلنطي إلى الجناح الشرقي. ونعتقد في النهاية، وسوف أختم، أن معيار الثورية في تجربة ومسار الربيع العربي يظل كامنا مرتبطا بارتفاع منسوب إنجاز التطلعات الشعبية المعلنة في مختلف الانتفاضات الشعبية. ومن يدري فقد يشكل ارتقاء الربيع العربي إلى مستوى ربيع ديمقراطي حقيقي ناجز قد يشكل نموذجا ثوريا مستجدا بمنطق ومعطيات وشروط القرن 21. وشكرا على انتباهكم.